السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. عواشر مباركة وعيد مبارك سعيد، والله يدخلوا على كاع المسلمين بالصحة والسلامة ان شاء الله. ومهم خوتي، انا جيت في هذا الفيديو باش نعتذر لكم، كنتمنى تقبلوا اعتذاري، وكنتمنى، انا حشمانه بزاف والله ما نكذب عليكم، وكنتمنى انكم تقبلوا مني الاعتذار ديالي. المهم وجيت نوصل واحد ال message لهذاك الشخص اللي كان الزوج ديالي. مهم ما عرفتش منين غنبدا. المهم l'essentiel، اول حاجة خصني نبدا بها هي شوف ولد الناس، انا ما عمرني حبستك على ولادك وما عمرني غنحبسك على ولادك. انا من حقي، حيت انا ما غاديش نثيق فيك، ما غنثيقش في واحد اللي باع ولادو بواحد 300 درهم في النهار. انا ما غاديش فهمتي؟ وكاينين الشهود على هاد الهضرة، وخير دليل راك انك قلتيها لخويا. مهم الا بغيتي تشوف ولادك راه كتعرفهم فين كاينين. ملي غادي تجي تدق الباب راه ما غاديش نجري عليك ونقول لك سير ما غنعطيكش ولادك. هذه راه ما عمرها غتوقع، حيت انا ماشي بنت الكلاب وماشي شي وحده اللي يهودية. مهم انا الا جيتي دقيتي الباب وقلتي لي السلام عليكم اختي باغا نشوف ولادي، راه غنخرجهم لك ولا غندخلك وغتجلس وغنعطيك ولادك، غتشوفهم وغتشوف ولادك وغادي تمشي. اما باش انني انا نهزهم ونجيبهم لك ونمشي، ولا باش انني نعطيك ولدك ولا بنتك نعطيهم لك يبقاو معاك وانا ما معاهمش، هذه راه مستحيل غادي تكون وما عمرها غتكون، حيت انا ما غاديش نثيق في واحد الشخص اللي بلا ما نبقى نعاود في نفس الهضرة، حيت انت اي حاجة تقدر دير على قبل الفلوس، واصلا راه فلوس كدير الطرقان في البحر، تقدر بالفلوس تولد ولاد اخرين، تقدر بالفلوس دير بزاف د الحوايج باش تعوض بلاصة ولادك، حيت انت اصلا بعتي ولادك بالفلوس. يعني ما كاين لاش تبقى داك التمثيل قدام الناس في الفيديوهات، انا ولادي، انا هادي، انا هادي. انا كنعرف اللي باغي ولادو كيمشي يقلب عليهم فين ما كانوا ويزيدون. انت عارفني مزيان فين كاينه، بلا ما تبقى تكذب وانت في الشكاية جالس كتقول انايا ما عرفتاش فين دات لي. انت عارف ولادك فين كاينين وعارفهم مزيان فين كاينين، بلا ما نبقاو نكذبوا على راسنا ونكذبوا على الناس. انت عارف ولادك فين كاينين، انت اللي ما باغيش تجي حيت خايف، بلا ما نبقاو نجبدوا في داكشي عاوتاني. المهم ما عمرك تسناني انا غنهز ولادي وغنديهم لك، وما عمرك تسناني انا غنجيب لك ولادك حتى لتماك، ولا نعطيهم لك يبقاو معاك واحد النهار، ولا مستحيل. مهم خوتي، البارح كنت دايرة live، والبارح بنتي بدات كتبكي. الناس اللي كانوا معايا راه شافوا، جابتها لي بنت خالتي قالت لي راه بنتك كتبكي. المهم دورت التليفون شوية كنردع فيها وغطيت حاشاكم صدري، المهم بزولتي حاشاكم بالزيف، وبنتي كترضع. ملي بنتي كترضع عرفتوا الوليدات الصغار كتلعب بيدها، جرات لي الزيف ديال الزيف اللي مدرقه به بزولتي حاشاكم صدري صافي، وهي بانت في ال live. ناض هو سكرينه هذيك التصويره، سكرينه هذيك اللقطة ديال فاش بان صدري، سكريناها. وانا والله ما رديت البال، كان خطا غير مقصود قسما بالله ما رديت البال. المهم ملي سكريناها انا ملي ساليت ال live نضت عند خالتي وجلسنا وصافي. شوية كنشوف كان سمعت التليفون كيصوني، نضت لقيت شي 3 les appels ولا 4 les appels ديال هذاك السيد، حيت انا مبلوكيه في الواتساب. المهم لقيت les appels في التليفون، ديبلوكيتهم الواتساب حيت انا ما عنديش الصوت، ديبلوكيتهم الواتساب وصونيت لي خويا نعم لقيتك معيط ليا، وبدا كيسب وكيخسر في الهضرة، انت واش دايرة راسك ما عارفه والو انت هذيك. كنقول ليه خويا غير قولي شنو كاين، شنو كاين، انا ما عرفتك بالعاني دايراها، وكيخسر في الهضرة ديال بصح شي هضره بلا ما نقدرش نقولها. المهم قال لي يلاه دخلي شوفي صدرك كي مدلي في اليوتيوب. قلت ليه كيفاش؟ المهم بعد من اختك سلطان دخلت انا التصويره، لقيت سكتو، لقيت شفت تصويره فيها صدري عريان وبنتي شاداها قدامي. المهم ديك الساعة انا ما مسحتش ال live على قبلك، حيت انا اصلا عارفه كنت سكرينيتي التصويره. انا مسحت ال live على قبل الناس اللي باقي ما شافوش هذيك اللقطة. المهم زكاو صافي، انا مسحت ال live هذيك الساعة باش الناس اللي باقي ما تفرجوش في ال live ما يشوفوش هذيك اللقطة. المهم اخوتي، كنطلب منكم السماحة وسمحوا لي بزاف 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 بزاف، قسما بالله توجي غالبني، ما قادراش انني والله حشمت بزاف حيت البارح وقع داك الغلط ما كنتش قاصداه. المهم مسحت هذاك ال live دغيا، بقى كيسب فيا وانا المهم هددني انني غنديها للمخزن، وهذه كديري الفساد في اليوتيوب وكديري. علاش كندير الفساد؟ انا اصلا بنتي باينة في التصويره انني انا شاده بنتي قدامي وباينه كنردع في بنتي ودايره زيفي الحمد لله. يعني علاش انت اصلا البارحة تصويرتي بلا زيف؟ المهم ملي قلتها لي في التليفون قال لي لا راه كانت تكونيكطات غير بوحدها في هذيك miniature مصاوبه، وهو كيكذب عليا. هي هذيك نتوما شفتوا كلشي على عينيكم، راه هزوها الناس وصيفطوها ليا في اليوتيوب في الواتساب. Miniature مصاوبها براسي عريان، وكيقول ملي قلت لي انت قلت لي واش ما كيبانش لك هادشي راه تشهير؟ قال لي لا كانت في القناة، ومني درت ال miniature انا تكونيكطات راسها مع كاينه شي تصويره كتكونيكطا بوحدها في ال miniature، هادي راه ما عمرني سمعتها انا في حياتي. المهم اخوتي صافي، المهم هددني قال لي غادي نديها للقضاء، غادي نستعملها كديري الفساد كديري. وهادشي بدا كيقول يا ربي يمهل ولا يهمل، هيا بانت فيك العلامة، هيا هو ربي دغيا بين فيك. المهم بدا كيقول هاد الهضرة، كيسحب راسو صافي راه ما عرفت شنو طرا، كيسحب راسو صافي راه ملي غادي يوري البوليس هذيك التصويره غادي نمشي للحبس ولا ما عرفت شنو كيقول ليه راسو. المهم اصلا انا الا كان مكتب عليا الحبس غندوز الحبس، كان مكتب عليا الموت غندوز الموت، غنموت، كان مكتب عليا السبيطار غندوز السبيطار، اي حاجة مكتبه ليا سيدي ربي غندوزها، وانا حامد الله وشاكراه عليها، حيت اي حاجة كيدوزها العبد في الدنيا فهي خير ليه، بلا ما نبقاو نكذبوا على بعضياتنا. المهم دابا انا اللي غنقول لك ولد الناس، المهم اول حاجة انا ما كيهمنيش هو، كتهموني نتوما. بغيت نطلب منكم السماحة بزاف، سمحوا لي سمحوا لي سمحوا لي سمحوا لي سمحوا لي بزاف على هذاك الشيء اللي وقع البارح. الا كانوا شي ناس شافوها سمحوا لي بزاف، راه ال live تمسح، مسحتو une fois شفت التصويره دخلت هذيك الساعة مسحت ال live، والله ما شفتها، والله ما قصدتش. وانا كنوعدكم من دابا قسما بالله ما عمرني، انا اليوم علاش درت فيديو؟ حيت في الليل ما غنديرش live، ما عمرني ما غادي نبقى نرضع بنتي في live، غنعسها الا بغيت شي نهار ندير live غنعس بنتي عاد ندير live، ولا فقت ليا غادي نقطع ال live، غنقول لكم خوتي راه بنتي فاقت وغنقطع ال live. المهم حيت انا اصلا كنكون قبل ما نبدا ال live كنعسها، ملي كان حيت ال live كنطول فيه واحد الساعة ولا ساعة ونص كتفيق ليا بنتي، ما عنديش كي غندير، خاصني ضروري نرضعها، ما دايرة لا رضعه لا حليب لا حتى شي حاجة، ضروري خاصني نرضع بنتي، كنرضعها في ال live، ولكن كندور التليفون. البارح بنتي جرات الزيف بانت، غير سمحوا لي بزاف والله ما قصدتش، انا كنطلب منكم السماحة. وبالنسبة لي هو عيط لي اليوم كيقول لي جيب لي ولدي غادي يعيد معايا وهذا، قلت ليه لا. المهم بدا كيسب فيا عاوتاني بالهضره الخايبة. البارح في الليل فاش دوينا وداك الشيء قلت لي خويا اجي ندير انا وياك واحد الحل، نمشيو اخويا الله يرحم لك، انا ما بقيتش باغاك وما بقيتش باغا هاد المشاكل وما بقيتش باغا هاد الصداع، اجي ولد الناس غنمشي انا وياك دير لي واحد الورقة فيها واحد القدر مالي اللي غتبدا تعطي لولادك في الشهريا وتجليزها في المقاطعة وغتعطيها ليا ونمشي انا وياك نطالقوا. في الاول كان كيقول لي يلا نمشيو نطالقوا، ملي قلت لي نمشي انا وياك نطالقوا قال لي ما عنديش حتى باش هذاك الطلاق اتفاقي، ما عنديش باش نطلقك، كتعرفي المحكمة سيري ليها. انا قلت لها اش غدير خويا، انا ما بقيتش باغا هادشي، انا غادي نطلق راسي صافي. مني جلست مع راسي خوتي وفكرت لقيت راسي بانني انا الا طلقت راسي راه ما غنستافد حتى شي حاجة، وانا هذوك فلوس الطلاق هما باش باغا نبدا، يعني هما باش باغا نمشي نكري نخلص واحد العام ديال الكرا في شي بيت باش غندخل ونمشي نخلص شوية الحضانة لوليداتي باش غادي نبدا خدامه على راسي. هادشي اللي ناوي في بالي. ملي جلست مع راسي بديت كنقول انا طلقت راسي ما غناخذ حتى شي ريال، وما واش خالتي غتبقى هزاني حياتي كاملة؟ انا طلقت راسي واش خالتي غتبقى هزاني حياتي كاملة؟ راه ما يمكنش، ضروري خصني واحد النهار نعتمد على راسي ونخرج وندير شي حاجة لراسي صافي. المهم قررت انني ما غاداش نطلق راسي صافي. الصباح عيط ليا انا غتجيب لي ولدي اليوم، قلت لي لا خويا ما علاش غنجيبه لك؟ قال لي انت قلتي راه ولدي، قلت لي ما غاداش نجيبه لك، قلت انت لا باغي ولادك راه كتعرفهم فين كاينين. بدا كيخسر في الهضرة، انا اش درت لك يا الفاعلة يا التاركه يا الحقاده. المهم كيخسر في الهضرة، جبد لي ثاني والدي، جبد لي امي في القبر، امي شرف منك امي حسن منك وما غاديش توصلها، ولا الملائكة كيردوا عليك باش تعرف. انا ما كنسبش لك والديك. ما كنسبش لك طاسيلتك، ما كنسبش لك عائلتك. انا وياك خلي والديا في التقار وخلي عليك عائلتي في التقار. هادشي اللي بغيت نقول لكم، وسمحوا لي بزاف مرة اخرى، والله ما عرفتش. انا كنوعدكم ما بقيتش غادي نرضع بنتي في live، حيت كاع الناس دابا ملي غادي يسمعوا هذا الفيديو غادي يقولوا لي في التعاليق ما ترضعيش بنتك في les lives، ما تبقايش تهزي بنتك في les lives. وهذا داكشي اللي غادي يكون من اليوم، انا ما بقيتش غنرضع بنتي في les lives. ما بقيتش الصراحه. ملي غادي تفيق ليا بنتي هاد المرة في live غنقطع live ونوض نرضع بنتي، حيت البارح وقع داك الغلط وضرني خاطري بزاف، والله حتى ضرني خاطري، ماشي عليه هوايا حيت سبني ولا حيت عايرني ولا حيت مزيان. هو ملي صيفط لي ديك التصويره باش نعرف راسي اشنو درت، حيت كون ما صيفطهاش كنت غنخلي ال live وبزاف ديال الناس غيشوفوها ويقدر بنادم ياخذ عليا شي نظره خايبه. المهم مزيان ملي صيفطها ليا البارح، مسحت ال live. كنقول لكم سمحوا لي وما بقاش هذا الغلط غيتعاود، وشكرا لكم بزاف ومبروك عواشركم. وسمحوا لي سمحوا لي سمحوا لي، والله ما عرفت كي غندير، وحق الله غلطت غلط كبير وعارفه راسي درت الذنب وغلطت غلط كبير بانني واخا راه ما كنتش قاصده، حيت بنتي اللي جرات الزيف بايدي ذاتها تا تعريت. المهم سمحوا لي، ما عمر هادشي ما غيتعاود. وكنطلب منكم الا قبلتوا الاعتذار ديالي تكتبوا لي في les commentaires وتقولوا لي اي بنتي كتبكي، تكتبوا لي في التعاليق بانكم راه سمحتوا لي وما عمر هذا الغلط ما غيتعاود. وعاوتاني غنقول لك ولد الناس، انا ولادك ما حابساهمش عليك وما حابسكش عليهم، ولا بغيتي ولادك راه كتعرفهم فين كاينين. اما باش نهز ولادي ونجيبهم حتى لعندك راه هذه معمره غادي تكون، وباش نعطيك ولادك يبقاو معاك راه ما غاديش تكون الا في حاله وحده، الا عطاهم لك القانون، باش لا درتي لولادي شي حاجه، حيت انت اي حاجة تقدر ديرها على قبل الفلوس، تقدر انا نعطيك ولدي تمشي تعطيه لشي حد. المهم يعطيهم لك القانون باش الا وقعت شي حاجة راه القانون اللي كيكون ديك الساعة بيناتنا، فهمتي؟ المهم السلام عليكم، عواشر مباركة مرة اخرى. بنتي كتبكي وسمحوا لي بزاف، وكنتمنى ما تاخذوش عليا شي نظره ماشي هذيك، والله ما كنت قاصده وبنتي اللي جرات الزيف. سمحوا لي بزاف وتهلاو في راسكم وعواشر مباركة وبسلام عليكم. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ولا في شي live جديد، وان شاء الله غدا العيد ضروري نشارك معكم شي حاجة. السلام عليكم والله يعاونكم، وعواشر مباركة مرة اخرى.